مصطفى الخروبي. السلام عليكم ورحمة الله أسماء. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجركم في الفقيد، يتقبل الله إن شاء الله بواسع رحمته، وإن شاء الله إلى جنات الخلد حقيقة. تعازينا الحارة ليك وللوالدة وإلى الأخوة يعني. آمين يا رب، بارك الله فيكم. أسماء، يعني حياة المرحوم يستاجع ومرض في سنين الأخيرة، هل سمحوا له بأطباء يزوروه؟ يعني الظلم للميليشيات فاق مداه، ليش طلقوه في آخر أيامه في وجهة نظرك أسماء؟ والله أنا أول شيء حمل المسؤولية الكاملة لسجن الهضبة وإدارته المزعومة على والمدعو القاتل هذا الإرهابي خالد الشريف وزمرته، من رئيس السجن العكار الدعيكي إلى آخر سجان في هذا المستنقع المظلم. نعم. بالقتل الممنهج والموت البطيء لوفاة الوالد والإهمال الطبي المتعمد. يعني هو كان يعني مريض بالمرارة، يعني معروف كل الليبيين، يعني المرارة شيء بسيط يعني. نعم. لكن هو لم تقدم لي أي عناية طبية أو علاج أو دواء أو أي شيء، وتفاقم الوضع طبعا. وكان في زيارة في شهر مارس للوالدة، يعني كان يعني صحته جيدة والحمد لله، إلا أنه يشتكي يعني أنه هو عنده يعني ما يشتهيش الأكل يعني فقط، لكن صحته الحمد لله ما عندهاش أي علامات للمرض. ومن بعد الزيارة كانت في نص شعبان اللي هي في شهر 6، إذ بالوالد يعني فاقد نص وزنه، يعني تقريبا فوق من 20 كيلو. يعني حتى الوالدة يعني ما عرفتهاش أول ما شافتها ما عرفتهاش يعني. ولون بشرته مائلة للإصفرار، يعني واضح إن هي المرارة يعني صلها انفجار أو المرض أو نعم. وكان وضعه يعني زي جدا يعني واضح يعني حتى اللي معاه كانوا يتناشدوا للسجانين، يقولوا يعني عالجوه وديروا أي شيء، لكن تعرضوا للضرب للأسف، تعرضوا للضرب من قبل الوفاة وبعد الوفاة. يعني هؤلاء وحوش، يعني هؤلاء وحوش اللي جدا، ما يعني ما استمعوش إلى شخص الإنسانية بصلة. والله يعني كبير في العمر. شياطين الإنس على الأرض والله. ولا وللعلم يا أخي عبد العزيز، الوالد كيف كان يعني ما عادش ياكل، ما عادش يقدر ياكل، يعني إنه هو يعني ما عادش يشتهي الطعام. وضعوه في زنزانة، عاقبوه ليش؟ لأنه هو مضرب على الطعام، قالوا له أنت مضرب على الطعام، ووضعوه في زنزانة انفرادية. تخيل يعني شخص مريض وشخص كبير في السن ومريض ويضعوه في زنزانة. المهم يعني حاولنا مع الأطباء مع منظمات الإنسانية، لكن لا جدوى لا فائدة. في الأخير نقلوا لآخر الأسبوع من مرضه يعني حياة الوالد. نعم. إنه هو كانت حالته يعني سيئة جدا. نعم. وإذ بي إن هم قالوا إنه هو الجهاز الهضمي متآكل، يعني في الجهاز الهضمي يعني كل الجهاز الهضمي يعني متآكل كله، الكبد والمرارة والمريء والأمعاء، هذه يعقل من مرارة إلى وضع مزري بهذا الشكل. والمعلومات يا أخي عبد العزيز إنه هم بالأمس يعني قالوا لنا في معلومات من داخل السجن، من داخل الناس اللي يشتغلوا داخل السجن، إنه هو الوالد تم حقنه بالفيروس الكبد الوبائي للأسف، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا إن شاء الله يصبركم. هل أنتم عندكم نية منكم تلاحقوهم قضائيا عبر المنظمات الحقوقية العالمية، مكاتب المحاماة العالمية؟ إن شاء الله. هل يمكنكم تخلوا مجرمين مثل هؤلاء هم ولا أسرهم أن تنام الليل الهني وهم قضوا على شخص كبير في السن؟ إيه. الحمد لله على كل حال، لكن احنا ماضيين وإن شاء الله مع المحاميين بإذن الله ناخذ القصاص منهم بإذن الله تعالى. عايزين الحارة مرة أخرى أخت أسماء ليكي وللوالدة وللأخوة والأخوات. حياة المرحوم لديه أفضال كثيرة على كثير من الليبيين، رجل مشهور بالتقى والورع، وإن شاء الله ربي يستجيب إلى دعاكم ودعاه إن شاء الله بإنصافكم من هؤلاء المجرمين. أشكرك على الاتصال أخت أسماء، بارك الله فيك. نعود لك سيدة أمال، يعني أكثر هذه المحكمة